السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خاوتنا، مرحبا بكم معنا toujours من صفحة اثاث ثقة. كما وعدناكم، على بالنا باللي رانا تلفنا لكم، toujours كاين جديد واثاث ثقة toujours كاين جديد. نتوما العائلة تاعنا، خاوتنا، مرحبا بكم معنا toujours. وكما يقول لك، كثرنا من les j'aime و les commentaires و les abonnés. جبنا لكم اليوم chambre في الشباب، يعني في البني كما يقولوا، شابة ما شاء الله واسمها لارا. كما وعدناكم خاوتي، احنا يعني قبيحة قبيحة بزاف، قد ما نوصف لكم قبيح. فيها trois portes coulissantes كما راكم تشوفوا فيها، يعني من برا فيها deux tiroirs خاوتنا، يعني فيها ال LED من تحت، يعني حاجة شابه ما شاء الله. finition ما نحكي لكمش خاوتنا. مرحبا بكم معنا في المحل وتشوفوا بعينيكم خير، قد ما نوصف لكم قليل. bon خاوتنا، على اليسار فيها quatre étagères، حب يقول خمسة دفات ترفد لك ما شاء الله. الداخل finition ما شاء الله خاوتنا. لهنا فيها double banc plus tiroir bien fini. الراية تاعها تركيه، يعني importation، ما فيهاش تقربيع، جارك ما ينوضش. ال milieu خاوتنا اللي فيه la tringle، الانسان اللي يعلق حوايجو. double banc تاعها toujours، يعني صحة واتقان كيما نقولوا حنايا. وعلى اليمين خاوتنا فيها quatre étagères، حاب يقول خمسة دفات. finition راكم تشوفوا فيها بعينيكم، يعني ما شاء الله. نزيد ن proposer لخاوتي table de nuit تاعها، تفضلوا معايا. table de nuit تاعها فيها un tiroir غامق، يعني يرفد لك ما شاء الله. la couleur تاعها بالشباب، قاعدة زجاجيه، ال LED مور table de nuit، plus زدناكم ال LED ثاني مور le lit. capitonnage تاعها ما شاء الله، تفضلوا معايا خالتي. couleur تاعو ثاني شابه ما شاء الله. finition ما نحكي لكمش خاوتنا. فيه 1.60 sur 1.90، كيما نقولوا حنا متر 60 على متر 90. capitonnage يعني ما شاء الله كيما راكم تشوفوا فيه كاع في l'antitache خاوتنا. زيدوا تفضلوا معنا proposer لكم coiffeuse تاعها. coiffeuse تاعها خاوتنا شابه بزاف، جاية بيرو كيما راكم تشوفوا فيها. finition تاعها ما شاء الله. عندك فيها un tiroir، deux، trois، حب يقول فيها trois tiroirs على اليمين و trois tiroirs على اليسار. ونقعدو toujours خاوتي مع tiroir secret كيما راكم تشوفوا فيه. حب يقول فيها sept tiroirs، تقضي cosmétique complet يجي لداخل. فيها قاعدة زجاجيه، الزجاج الزجاج تاعها plein، فيها ال LED مول المراية. finition تاعها ما شاء الله، يعني coiffeuse تاعها بزاف شابه كيما راكم تشوفوا فيها خاوتي في الشباب. وكما عدناكم خاوتنا، يعني السعر تاع لارا هذه يا خاوتي 15 مليون و800 فقط، 15 مليون 800 complet. عندك فيها sommier coffré، porte-manteau، pouf، زوج مخايد، مسند، plus matelas D 30. خاوتنا matelas D 30 هذه l'épaisseur تاعها 20، densité تاعها 30، 1.60 sur 1.90. فيها الجهة تاع الصيف، فيها الجهة تاع الشتاء. وكما وعدناكم خاوتنا، ريحوا معنا و partagez ال maximum. وحده خاوتنا اللي يحب وحده ما يسحقش ال pack هدايا. ال pack هو كما يقول لك، يعني ال pack حنا نديروه مع la chambre. اللي ما يسحقش ال pack خاوتنا 12 مليون و800. ويعطيكم صحة العائلة تاعنا، بارك الله فيكم عائلة اثاث الثقه. كما وعدناكم toujours كاين جديد، وربي يحفظكم. كما راكم تشوفوا فيها خاوتنا، يعني ما شاء الله. زيدوا تفضلوا معنا تشوفوها طافية. donc هكذا زيد proposer ها لخاوتي طافية. اتفضلوا، يعني شباب في الليل وفي النهار. خاوتنا ال chambre هذه في الشباب كيما وعدناكم، اثاث الثقة تلفناها لكم بزاف. وكما يقول لك غير سعفونا parce que حنا toujours كاين جديد. ويقول لك ربي يحفظكم ويعطيكم صحة. ونزيد نخليكم مع الاخ، يعني يوريكم la vidéo تاعها كيما راكم تشوفوا فيها هكذا، يعني finition تاعها ما شاء الله شابه في الليل وفي النهار خاوتنا. و12 مليون و800 فقط، 12 مليون و800 خاوتنا. وبال pack تاعها 15 مليون و800. وكثرونا من les j'aime و les commentaires، وبارك الله فيكم عائلة اثاث الثقه. مرحبا بكم toujours معنا وزورونا الى المحل. السلام عليكم.